بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى، والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون، وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. هذه الآيات من سورة الجاثية، والتي بدأها الله تبارك وتعالى بالتذكير بأن هذا القرآن منزل منه سبحانه وتعالى، والتذكير بطائفة من آياته الكونية سبحانه وتعالى الخلقية، ثم التذكير بآياته هذه المنزلة منه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، فبين أن هذا الكتاب القرآن منزل من عنده سبحانه وتعالى، هو الله العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد الحكيم. ثم ذكر بآياته سبحانه وتعالى في الخلق فقال: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. هذه الآيات التي ذكرها الله تبارك وتعالى هنا فيها من العلوم والأسرار ومن دقائق الصنع والخلق، فيها من آيات الله تبارك وتعالى من كل ذرة من ذراتها إلى مجرة من مجراتها آيات وأسرار وعلوم عظيمة لا يحصيها ولا يحيط بها إلا الذي خلقها سبحانه وتعالى. ثم فهذه الآيات آيات الخلق، وهذه الآيات المنزلة منه سبحانه وتعالى، وهي شاهدة على أنها من الله تبارك وتعالى. وقال: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. والحال أنه إن لم يؤمن من يخاطب بهذا بآيات الله تبارك وتعالى يوقف على آيات الله الكونية المشاهدة، ويوقف على آيات الله تبارك وتعالى السمعية المنزلة من عنده، ولا يؤمن بكل هذه الآيات، فبأي حديث بعد ذلك، أي حديث بعد ذلك يمكن أن يدخل الإيمان في قلبه؟ ثم جاء التهديد فقال جل وعلا: ويل لكل أفاك أثيم. الويل كلمة تهديد، تهديد وعيد بالهلاك والدمار والعذاب، وقال: لكل أفاك أثيم. وذلك أن الخارج عن هذا الإيمان لا بد بالضرورة أن يكون أفاكا كذاب، فماذا بعد الحق إلا الضلال، وهذا الضلال عماده الكذب. فالذين اعتقدوا عقائد باطلة عمدتهم فيها الكذب والافتراء والظن والقول على الله تبارك وتعالى بغير علم، فليس عند المشرك دليل ولا برهان إلا مجرد الظنون والكذب، كما قال الله تبارك وتعالى في من قال إن له ولد: قال كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. وكذلك الذي نفى البعث والنشور ماذا عنده إلا الكذب، الكذب والافتراء على الله تبارك وتعالى، والزعم أن الله تبارك وتعالى لا يعيده بعد أن يحكم عليه بالموت، فهذا كذب.
فكل من اعتقد غير هذه العقائد بالضرورة لا بد أن يكون أفاكا، وبالضرورة لا بد أن يكون أثيما فاعل الإثم. فكل كافر أفاك وهو أثيم لأنه فاعل الإثم، والإثم هو الذنب، ومخالفة أو كل مخالفة لأمر الله تبارك وتعالى فذنب وإثم. هذا الأفاك الأثيم قال جل وعلا: يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. يسمع آيات الله المنزلة، هذا اللي هو القرآن تنزيل الله تبارك وتعالى، تتلى عليه تقرأ عليه ثم يصر. الإصرار هو الاستمساك بالذنب والبقاء عليه والعزم على أن يستمر على هذا الأمر، فهو مصر عليه متمسك به سائر فيه في ذنبه، مستكبرا متكبرا عن الحق، لا يريد أن يذعن الحق لأنه يرى أن في الإذعان الحق صغارا ونزولا من عليائه، مستكبرا كأن لم يسمعها، حاله كحال من لم يسمع آيات الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فبشره بعذاب أليم. أصل البشارة هي الإخبار بما يسر، ولكنها إذا استخدمت في الإخبار بما يسوء تكون من باب الاستهزاء، تكون من باب الاستهزاء به. فبشره الذي يعني سار هذا المسار، رد آيات الله تبارك وتعالى، أصر على ما هو فيه، ظن أن الذي هو فيه هو يعني الحق والصواب، وأن طريق الله تبارك وتعالى هو يعني الضلال والغي، فهذا المغرور قال: بشره بعذاب أليم. قال: فبشره بعذاب أليم. وهذا العذاب الأليم عياذا بالله عذاب النار الذي وصف الله تبارك وتعالى منه لنا ما وصف، النار التي وقودها الناس والحجارة، الزبانية الذين يعذبون عذابا لا يعهد ولا مثله في الدنيا، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. الضرب على الرؤوس، ضرب الحميم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذه صورة يعني صورة العذاب يصورها الله تبارك وتعالى. قال: فبشره بعذاب أليم. ثم قال جل وعلا: وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا. فهذا المصر المستكبر الذي يسمع آيات الله تبارك وتعالى وكأنه لم يسمعها، أيضا وصفه الله تبارك وتعالى من أوصاف كبره وعتوه أنه إذا علم من آياتنا، من آيات الله تبارك وتعالى، وآيات منسوبة إلى الله، يكفي أن تعلم أن هذه الآيات منسوبة إلى الله تبارك وتعالى فتعظم، لكنه يستهزئ بها. إذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا، اتخذها يعني هذه الآيات أو ما أي شيء منسوب إلى الله تبارك وتعالى فإنه هزوا، اتخذها طريقته وفعله أنه كل ما نسب إلى الله تبارك وتعالى فإنه يعني يجعله محلا للاستهزاء والاستهزاء والسخرية. قال جل وعلا: أولئك لهم عذاب مهين. أولئك بالإشارة إلى البعيد تحقيرا لهم عند الله تبارك وتعالى عذاب مهين، يعني في إهانة، فهو ليس ألم يعني في عذاب مؤلم، وكذلك في إهانة. من هذه الإهانة بكل صور الإهانات كالدز والدع، يوم يدعون إلى نار جهنم دعا، أو فيؤخذ بالنواصي والأقدام، أو يضرب على رأسه، أو يهان بالكلام الذي يقرعه ويؤنبه، أو يصب من فوق رؤوسه من رأسه الحميم، فهو لا يعذب عذاب هكذا، وإنما كذلك هذا العذاب فيه إهانة وفيه خزي له. لهم عذاب مهين. قال جل وعلا: من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. من ورائهم، وذلك أنهم كأنهم جعلوها خلفهم، يعني نسوها، وهذه جهنم التي نسوها هي من ورائهم، هي هم لاحقون بها، فهي مآلهم ومستقرهم. من ورائهم جهنم
والشخص الذي نسي هذا الأمر لكنها موجودة، لكنه موجودة، كأن التعبير من ورائهم يعني أنه ناسيها ولا يتذكرها، لأنه الذي أمامه هو أمانيه الباطلة، والذي نسيه هي جهنم وهي وراءه، وبالتالي هو لاقيها. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا. يغني يفيد وينفع. كل الذي كسبوه في هذه الدنيا من الكسب، من أموالهم، من ثرواتهم، من جاههم، مما كسبوه في الدنيا، لا يغني عنهم شيئا، لأنها يعني ستضمحل وتنتهي، ويأتي يعني ربه يوم القيامة لا شيء عنده. هلك عني سلطانية، فماله يهلك، سلطانه يهلك، ويأتي ربه تبارك وتعالى فردا. فكل هذا أولا ماله لا يغني عنه شيئا، وكذلك ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء. كل الأولياء الذين اتخذوهم لهم من دون الله، الولي هو من في لغة العرب هو من يقوم بينه وبين الآخر علاقة يجعل كل منهم يوالي الثاني، كالنسب، فإن النسب ولاية بين الأخ وأخيه، في النسب ولاية، هذه علاقة النسب تجعل كل يوالي الآخر. والعلاقة بين العبد وسيده، هذا مولى وهذا مولى. والعلاقة بين التابع والمتبوع، الرئيس وديت، فهؤلاء يوالي بعضهم بعضا. وكذلك الآلهة التي اتخذوها من دون الله تبارك وتعالى ظنوها أنها أولياء لهم، يعني يشفعون لهم، ينصرونهم، ينتصرون بهم في زعمهم. فكل هذه ما اتخذوه من أولياء، سواء كان من أنصار، أعوان، أتباع، حاشية، آلهة لهم يعبدونها من دون الله تبارك وتعالى، يظنون أنها نافعة لهم. فكل الذين اتخذوه من دون الله أولياء لا يغني عنهم شيئا، لا ينفعهم بشيء. كل هذا يتساقط يوم القيامة، ولا يجدون هناك من يقف معهم ومن يواليهم ويشد من أزرهم، يعني في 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 مقابل عذاب الله تبارك وتعالى. ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا، أي في هذه الدنيا، ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء، ولهم عذاب عظيم في الآخرة. عذاب عظيم، عظمة العذاب أي أنه شيء مهول كبير. ثم قال جل وعلا: هذا هدى، هذا المنزل من الله تبارك وتعالى هدى، بيان وإيضاح. فإن الله تبارك وتعالى قد بين آياته المنظورة، فقال: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. ثم بين آياته سبحانه وتعالى المنزلة، ثم جاء هذا التهديد لكل من خرج عن آيات الله تبارك وتعالى وعاش على هذا النحو، يصر مستكبرا كأن لم يسمع آيات الله تبارك وتعالى. فهذا التهديد كل هذا هداية من الله تبارك وتعالى، يعني هذا البيان لآيات الله تبارك وتعالى المنظورة وآياته المقروءة، ثم تهديده ووعيده سبحانه وتعالى لمن تنكب هذا الطريق، هذه هداية، هذا هدى، لأن هذا يوضح الطريق ويبين طريق المجرمين، لا تتبعوه لأن هؤلاء لهم هذا العذاب الذي ينتظرهم عند الله تبارك وتعالى. فهذا هدى، هذا القرآن وهذا الحديث هداية من الله تبارك وتعالى، وإرشاد وبيان للطريق الحق الذي يجب أن يتخذ. هذا هدى. والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم، تأكيد لهذا الأمر. والذين كفروا بآيات ربهم، بآياته المنظورة، وأن هذا خلقه سبحانه وتعالى في السماوات وفي الأرض، في تصريف الرياح، في ما بث في هذه الأرض من كل دابة، في خلق الإنسان. فهؤلاء الذين كفروا بآيات ربهم المنظورة هذه وآياته المنزلة لهم عذاب من رجز أليم. رجز، نجس شديد، وذلك أن الكافر يعني يعذب بصنوف من أنواع العذاب الشديد.
فإن الزقوم لو قطرت قطرة لأفسدت على الناس معايشهم. هذه طعامه وشرابه. يشرب ويأكل من غسلين، والغسلين عصارة أهل النار، فهو رجز نجس، أمر يفوق الوصف في فظاعته وفي نتانته وفي خبثه. هذا عذابه، لهم عذاب من رجز أليم في الآخرة عياذا بالله. ثم ثنى الله تبارك وتعالى بذكر بعض آياته في الخلق وإنعامه وإفضاله على عباده سبحانه وتعالى، فقال: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الله منزل هذا القرآن الذي يدعوكم إلى طريقه وعبادته سبحانه وتعالى، مرسل هذا الرسول. الله سبحانه وتعالى هو الذي سخر لكم البحر. أيها المخاطبون، الذي وصف لله تبارك وتعالى، هذه جملة الصلة تصف صفة من صفة الله تبارك وتعالى، صفة خلقه الذي سخر لكم البحر. التسخير التذليل، أنه ذلله على هذا المكان. البحر اسم جنس لهذه البحار، لتجري الفلك فيه بأمره، لتجري الفلك السفن فيه في هذا البحر بأمره، أمره الكون القدري سبحانه وتعالى. فهو الذي خلق البحر على هذا النحو، هو الذي جعل هذا النظام، هذا القانون، ما يسمونه بقانون الطفو، الذي يجعل هذه السفن تطفو على ظهره وتسير وتشق عبابه على هذا النحو. فهذا فعله سبحانه وتعالى بأمره الكون القدري، الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه في هذا البحر بأمره الكون القدري، كن فكان، ولتبتغوا من فضله. فهذا من رحمته سبحانه وتعالى، لتبتغوا من فضله بالسفر في أنحاء الأرض، بنقل التجارة، بنقل هذا المحصول من هنا ينقل إلى هنا، منافع الناس عندما ينتقلون على صفحة هذا الماء من مكان إلى مكان. ولتبتغوا، تطلبوا من فضله سبحانه وتعالى بالسفر والتجارات، ولعلكم تشكرون. ولعلكم تشكرون، لعل بالنسبة للعباد يشكرون الله تبارك وتعالى بمعنى يعترفون بحمده سبحانه وتعالى وبنعمته في قلوبهم وفي ألسنتهم، ويعلمون أنه ما كان لهم أن يسخروا هذا لولا تسخير الله تبارك وتعالى، وأن هذا خلقه، وهذا فعله سبحانه وتعالى، وهذا تذليله، وهذا تسخيره. ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. سخر كذلك تذليل لكم أيها الناس ما في السماوات وما في الأرض. ما في السماوات، والذي في السماوات مما سخره الله تبارك وتعالى لنا أشياء كثيرة، منها السحاب الذي قال الله تبارك وتعالى: والسحاب المسخر بين السماء والأرض، ومنها النجوم كما قال تبارك وتعالى: وهو الذي سخر النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، فمشارقها ومغاربها والثابت منها وطلوعها في هذه تطلع في هذا الوقت الفلاني، وهذه في الوقت في ديت الزينة ديت، زينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم. فهذا ما في السماوات من السحاب المسخر، من الشمس المسخرة المذللة التي تسير في مسارها وفي مدارها بهذا الحساب الدقيق وبهذا النظام البديع. فسخر لكم ما في السماوات، وكذلك ما في الأرض. ما في الأرض من كل ما فيها، الأرض بما فيها مما نزرعه، الأرض بما فيها من معادنها ومدخراتها، ما فيها من أنعامها وحيواناتها. فما في الأرض كل الذي ينتفع فيها، وهذا كله بتسخير الله تبارك وتعالى وبتذليله. قال جل جميعا منه، جميعا كل هذه النعم التي في السماوات وفي الأرض كلها، جميع هذه النعم منه وحده سبحانه وتعالى. منه أي ابتداء، فهي منه سبحانه وتعالى، هو الذي خلقها وهو الذي سخرها وهو الذي ذللها لهذا الإنسان
وليس هناك غيره مشارك له سبحانه وتعالى. لم يشاركه أحد في خلق شيء ولا في تسخير شيء من ذلك ولا ذرة من الذرات. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك، في هذا الخلق العظيم وفي تسخير الله تبارك وتعالى لهذا الإنسان الذي يعيش على هذه الأرض، ما في السماوات وما في الأرض، لآيات، دلالات واضحات على أن الله هو الإله وحده سبحانه وتعالى، وأنه المنعم المتفضل على عباده، لكن لقوم يتفكرون. لقوم يتفكرون في آيات الله تبارك وتعالى، هذه المنظورة المقروءة. بعد هذا، بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى آياته في الخلق على هذا النحو، وذكر وعيده وتهديده لكل خارج عن الإيمان به سبحانه وتعالى، قال جل وعلا: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله. قل للذين آمنوا بآيات الله تبارك وتعالى واستجابوا له وساروا في الطريق، يغفروا للذين لا يرجون أيام الله. ومعنى يغفروا لهم: يتركوهم، يسامحوهم، يصفحوا عنهم. والذين لا يرجون أيام الله الكفار، لا يرجونها، لا يتوقعونها. وأيام الله تبارك وتعالى أيام الله التي ينزل الله تبارك وتعالى فيها عقوبته في أهل الكفر والعناد. فالله تبارك وتعالى توعد الكافرين بوقائع، وكل وقعة من هذه الواقعة يوم من أيام الله تبارك وتعالى الذي يوقعه، كيومه سبحانه وتعالى في قوم نوح. انظر هذا اليوم الذي جعله الله تبارك وتعالى لإهلاكهم وغرقهم، واليوم الذي جعله الله تبارك وتعالى لعاد وثمود وقوم فرعون، لهم يوم أوقع الله تبارك وتعالى فيهم عقوبته. وقد أمر الله تبارك وتعالى أنبياءه أن يذكروا بهذه الأيام، أيام الله تبارك وتعالى، كما قال الله تبارك وتعالى لموسى: وذكرهم بأيام الله، وذكرهم بأيام الله. أيام الله تبارك وتعالى في إنزاله عقوبته في أعدائه، وكذلك أيامه سبحانه وتعالى في إنجاء أهل الإيمان، لأنه عندما تنزل العقوبة كان هناك نجاة، ينجي الله تبارك وتعالى أهل الإيمان ويهلك أهل الكفر. فهؤلاء الذين لا يعني يرجون أيام الله، يعني لا يتوقعونها ولا يأبهون لها ولا ينتظرونها، هذول قل للمؤمنين اغفروا لهؤلاء، يعني سامحوهم الآن، فإن هؤلاء لا يرجون، لا يتوقعون العقوبات التي ستأتيهم من الله تبارك وتعالى، والحال أنها ستأتيهم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله، كما قال تبارك وتعالى: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. اتركهم، هذا لهم يوم عند الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى مدخر لهم العقوبة تأتيهم في الوقت الذي يشاء. وقال جل وعلا: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون، يعني ليجزي الله سبحانه وتعالى قوما من هؤلاء الكفار بما كانوا يكسبونه بالذي كسبوه من هذه الشرور وهذه الآثام، فإن الله تبارك وتعالى مدخر لهم العقوبة تأتيهم في الوقت ده. فخلي الآن المؤمنين، يعني قل لعباد المؤمنين أن يغفروا لهؤلاء، لا يحاسبوهم الآن ولا يعني يقوم في وجوههم الآن، فإن عقوبتهم إلى الله تبارك وتعالى. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. في معنى آخر تتضمنه كذلك هذه الآية: ليجزي قوما بما كانوا يكسبون، قوما هنا المؤمنون بما كانوا يكسبونه من الصبر على الأذى، فيغفروا للذين لا يرجون أيام الله ويصبروا على ما يناله من الأذى، وأن الله تبارك وتعالى لن يضيع أجرهم على صبرهم واحتسابهم فيما يناله من الأذى في سبيل الله تبارك وتعالى. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. من عمل صالحا، من أي عمل؟ صالحا، عملا صالحا،
والعمل لا يكون صالحا إلا إذا كان مشروعا مما شرعه الله تبارك وتعالى، وكذلك مما يبتغى به وجه الله تبارك وتعالى. فالله لم يشرع لعباده إلا الخير. الإيمان 67 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. كل شعب الإيمان هذه هي العمل الصالح. من عمل صالحا فلنفسه، أي العمل، أي أن ثوابه ومآله ونتيجة هذا العمل هي لنفسه من الخير. فالعمل الصالح له آثاره في الدنيا والآخرة، وهذه تعود على العامل. فالله هو الغني سبحانه وتعالى. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليه. من أساء عمل عملا سيئا سمي أنه عمل سيء لأنه يسوء صاحبه، فعليها على نفسه، على من كسب. ثم إلى ربكم ترجعون. في نهاية الأمر كلكم راجعون إلى الله تبارك وتعالى ترجعون. رجوع العباد كلهم يعني إلى الله عز وجل يحاسبهم. إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. فإياب الخلق كلهم إلى الله تبارك وتعالى، وحساب الخلق على الله جل وعلا. ثم إلى ربكم ترجعون. ثم قال جل وعلا: ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة. يؤكد الله تبارك وتعالى بأنه هو الذي آتى وأعطى بني إسرائيل أولاد يعقوب. البنون الأولاد، وإسرائيل هو يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم عليهم السلام. الكتب المنزلة من الله تبارك وتعالى، فقد ورثوا ما أنزله الله تبارك وتعالى على إبراهيم، ثم كذلك كان فيهم موسى عليه السلام الذي أنزل الله تبارك وتعالى عليه التوراة، كان فيهم داود الذي أنزل الله تبارك وتعالى عليه الزبور. فالله تبارك وتعالى آتاهم الكتب المنزلة من عنده سبحانه وتعالى. والحكم يعني الحكمة والسنة التي يحكمونها، فهي أمور الفقه والعلم بهذه الكتب التي تنظم حياتهم. أو الحكم بالعدل فيما ينشأ بينهم من الخصومات. والنبوة جعلها الله تبارك وتعالى كذلك فيهم، في بني إسرائيل، فإن الله تبارك وتعالى جعل النبوة كلها في ذرية إبراهيم عليه السلام. لا نبي بعد إبراهيم إلا كلهم من ذريته، فإسحاق ابنه نبي، وإسماعيل قبله نبي، ثم من ذرية إسحاق يعقوب النبي، ثم يوسف عليه السلام، ثم الأنبياء الذين تتابعوا كلهم من يعني ذرية إسرائيل إلى آخرهم عيسى بن مريم عليه السلام. ثم بعد ذلك انتقلت النبوة إلى محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وهو من نسل إسماعيل وإسماعيل بن إبراهيم. فبني إسرائيل الله تبارك وتعالى جعل فيهم الكتاب والحكم والنبوة. قال: ورزقناهم من الطيبات. رزقناهم من الطيبات، طيبات هذه الحياة، عندما أسكنهم الله تبارك وتعالى في الأرض المباركة، وقبلها عندما كانوا في التيه، فإن الله تبارك وتعالى رزقهم من الطيبات، المن والسلوى الذي كان يأتيهم بدون جهد وبدون تعب. ثم بعد ذلك يعني أسكنهم الله تبارك وتعالى في الأرض الطيبة، أرض الشام فلسطين، وهي أرض مباركة. قال: وفضلناهم على العالمين، أي فضلهم الله تبارك وتعالى على عالم زمانهم. ونقف إن شاء الله، سنعود إلى هذه الآية بشيء من التفصيل في الحلقة الآتية إن شاء الله. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.